سلام سلام ناي بسرات يوتيوب تخاتلتي كما يوعيلهم سلام لهم هامين إخاتهم نحنادهم أنا دحنا أملاك مسجن كبرنا مدهني آدم مباركس نايلو معن فيديو تأكون بزعبها واقع داقا ناي سمينتو ناي بوليكوت ناي تفعلا لي واقعتات بتعمي هم لغنسة إيغ نقرأكم يا كابندي لابندي قنيسو تاي قنيسو بدن بغيرا زرزرة بلغ نقرأكم يا كلهم جن لايك غيرهم تو ቤተሰብ ለሆንኩም ሰብስክራይብ ነገርኩም ቤተሰብ ሆኖ ቤተሰብ ለሆንኩም ለላይክ ግጪ እናበልኩም ወእተው ማለት እዩ እምበኣርከ ትሪእዎ ናይ ብራዘር ገዛ እዩ ያው ናይ ንሽቲ ሓወይ ማለት እዩ ከም ትሪእዎ ኣለኹም ናይ በሪ መንከብያ ወይ ከዓ ግቢ ንዓፀ ይዝርከብ ካብ ግን ያው ትዋጋ ብሊኮት ተናይ ማዕፆ እንደ ሜትሮ እዩ እንደ ብህንደ እዩ ተዋጋኸ እንደ እዩ تبليكات خاندي وصحو سيمين تخاكا هندي لا هندي وصحو ويقع كا هندي لا هندي كأنيسو بدم بغيرح نقرأكم يا ما جمرق لايك بسنكي ناي أنا بسنكي ناي صراحة مزح نفتي مزح كافت لايو نرحا وهي بديون مزح معلتاوي لكي كاو خازقين معلتاوي كلاك تصفيها قبر مع المعلتي خلتها حدا يديس قدنيو نا يوتيوب تقر لغاق إلى مساج سلال هالخا سخاتمون حاجزهم أي فليني لايك سبسكرايب نقولهم أتاوعني مالتيو يوتيوب كل جزء بقى معلتاوي حدا فيديو بقى معلتس حدا فيديو كل فيديو كل قالوا معلت حنت فيديو تزيت الأول خانة مساجي لخلخنا أنا ولا أخاتهم لتقوم فيديوهات كل قضية معلتاوي نسخمون بلايك أتاوعني مالتيو باركس نفتي وانا نجار كأتي يا زتريو لهم بريناي برازريو يا تي بري سلسي متريو زتريو لهم مالتي بتعمس فزالة مكاكلنيا تقبيون لي هنا بقى قفحون لي هنا تككلنيا ناي بري معطا سلسي مترو يا مالتيو لقودني سلسي مترو تككلنيا بقى عوي وني هنا نشتي وني هنا كندي صببتلن ديو ግን ተማእኸለዋይ ደስ በሃሊ ፈርም ዘለዎ ሰሓቢ ዋላ ለለኸዮ መኪና ተጥረኻ መኪና ለእቲ በቃ ለትፈርም ዋላይ ተጥሪ ብቻ ናይ በር ማዕፆ 3 ሜትሮ ብጣዕሚ ደስ በሃሊ ፈርም ዘለዎ ይና እቲ ዋጋ ኸዚ ክነግረኩም እየ ማለት እዩ ካብኡ ግን ለሓደ ሓደ 2 ሜትሮ ዝፀብብ ድያ ሜትሮ 50 ዝፀብብ ድያ ብዛዕባ ናይ በሪ أمتنا لبالخن قدم زختفت ناي واقع معصاتات واقع بري منامن كلق تلهو بزو حتى يمتصن نيرو جين متر 50 بطعميه صبا بتخكل متر 50 مالت معصص بطعميه نشتي ماكينه زيتأتي مالتيو تقونجنا مكاكلኛ لعين خاف فرم زلو انا ماكينه ناي سبديو انا عرها ناي باجاج لسه تدلحون بقى تككلኛ مزا برر ايا 3 ሜትር ማለት እዩ ተዋጋ ልክ ከከም ማጽዩ ማለት ከከም ደረጃው ቀዳማይ ደረጃ አለው ከላይ ደረጃ አለው ሳሳይ ደረጃ ሳሳይ ደረጃ ለሐዘዝ አለ ማለት ተዋጋ ተናይ ዋጋ አዳጋ ግን ተኻዚልቲ ለተሓተ ዋጋ አንደኛ ተውልስ ለተሓተ ዋጋ እንደ ይሆኛ 30 40 50 ለለከ ይመስልኩም لتحت واقع قنجة معصو لتحت إيه لكن كأول تحت ساملي اللحظاني مالتيو 3 متر خوينو قمت اللي عليه تشعنتلي مثلا تزيد كاكي مترو بيتا تنا نايقودني تريقوا لهم تبري فلتيو نكع تريقوا لهم زال تريقوا لهم يا معصا قمتنا زا وردة تلي تحت واقع معصو عندنا درجة خوينو لتحت واقع 8 شح 80 شح مالتيو تناي واقع عداقا ناي سمونتا دمو بطعمي قرنيسو قدمي خلتشعاتي خلتشمنتي آتينيري دارقا سلستا خازي يا كنتال ناشي حامشتي وريد اللو مالتي تتقامال تدرهم تتقاما تتشقرو تناي ناسب افتلك أنا ساعات ينتقاملي كاب علي تحيزو مالتيو كاب علي تحيزو لوسخ أي مثلني قرم جيلنا أنا عليسي شحيرو عتيك أنسالي بطعم خويرو لاولخو كاو دياسبورا الجزء هو
4 كنتال دحر سمون هندي دي جزية قلت شوقتي قرمي بقى الوسخ زي مسلك شرعتين هاللي كندي كنتال مجوز أخو بزح كنتال مجوز أخو سكندي ناي مترفخو يلل عليسي بتعمل تتصيته مالتي እና ደቂ ሰባት እቲ ብሊኮት ሲሚንቶ ምናምን ከምዚ ብጣዕሚ ከ ንስተለሳ ይንጥቀመሉ በቃ ክውስኽዩስ ኣይመስለናይ በቃ ክውስኽየ ንብሊ ካብ ባዕለይ ትሕዚ ንኣኽምሉ ይኾነስ በቃ ክቕንስ እምበ ክውስኽዩስ ኣይንሓስብ እና ከዚ ቀኒስና ሃልየስ ተጠቐማለሁ ክብል ደልየ ኩራት ኣሕዋተይ ተትጋገ ይቅርታ እና ብቻ እንደ ዋ ናይ ወግዕ ዕዳጋ በተለይ ናይ ስሚንቶ ናይ ተንዲነሲ በቃ መኻዝን ድማ ኣንተ ካሊእ ናጋ ካሊእ ካብኡ ግን خاوير الحكي تحدقو قديت هاي اللي كارلو ترديكم أنا لعلي بقى سللت جونخس خاوير لك يقدفس لي قدف نجر ليس بقى تسرحس قد نكسرح سلل اللو لك بتحاول وسخت واقع بتلك بزاللا واقع إخات جزء تبقى تزي حاسي وخلك تسرح تستحق تزي حاسي خلش الجرولي خاوير الحات قد فيها تحاسي خلا ليه تقدف سرحتها اللي هتكاجن ولا برعت شي حال تجزء عميل قرمنا هذه جزات تسرح لهن جزات تسرحوا لهم لتحاسوا وأبصرتها جزاء متشم بزح سبيني أو ننوع على سرح الركب تلتحت واقع بقى ناي سمينتا دي ناي بليكوات بتعمل تحت واقع يعني خازي مالتي تناي معطو لك حمز تناقركم يوم كم تناي قدم 30 4 ታሪፉ እዩ ዛልተሓተት ዋጋ 80 ፈዚ ዛበር እዚ ኣምስ ገጠመት ትሪዋኹም ዋጋኣ ወርዳ ቁመታ በደንብ ገርም ትሪዋኹም እንዲያም ልወደት ምስ ገጠመት በሓደ ኮይና ክንሪኣ ኢና በርል ተስራሓ ለሓሰብ ከን ገና መንከብያ ወይ ግቢ በሪ ከምዚ ተግጥማ ኮለን ኣሲርኸን ወይ ገና ግቢ ላ ስራሕ ክንላ ዝርሕን ትርከባ ምእንታን ወቱ ዋጋ ዳጋ ክትፈልጦ مس قد أمات خنقركم يا مالتي إن حواتي تايخل دليا زابز خسعت بتعمل كل نجر قنيسيو حق زرا واقع زيتي هل تشهرعتي آتي نمرة شعاتي خوين 5 لتر لا أمنت مالتيو واقع كوميدرا 8 100 آتي نمرة لا 4 على 5 قنيسلو تواقع عداقاتات بتعمي أو تصبق درجة أي الركب ليلا أي نمرري واقع عداقا قنيسو خاويرو منامن لتهاله طعمي أخبيد انتني نيرو خازقين كل لا قنسيو تنابرات بطعمي يصبقنيو እና በተለይ ገዛል ተስራሓዋተይ ብሊኮት ቀኒስዩ ስሚንቶ ቀኒስዩ ጽቡይነን ቤተሰብ ክንጠይቕን ኣብ ሓፂር መዓልቲ ኣስተኻኸልክን ክትውድ ኣለለኽን ኣብታ ልላ ሰዓት ኣብዛል ቀንስ ሰዓት ገዚእኽን ከተስተኻኸላ ከተስራሓ ወይ ከተስርሑ እምበ ዝክቀንስ ይልበሃል ነገር ዘበት ጭራሽ ይኾኒ ዕፅፈ ክውስኽ ምንም ኣይ ብስርዓንስ ማርያምን ኢለኩም ባዕለይ ግድተ ግን ይኾይነ እና ኩራት ሓዋተይ ናይ ልማዓንቲ ደ እዚ መስል ያ ከም ዝለርኩም እዩ ታማዕፅ ምስ ገጠመት ኩላ ዋጋኣ እንደ ወዲያ ሃምትሉ ፍሉጥ እዩ ዋጋኣና ፈርማ ኣሰራርሓኣ ኩላ ቀሪፀ ከሪአኩም እያ ኣብ 4 መዓልቲ 5 መዓልቲ ዘመፅያ ክትገጥም እያ ሃይርና ክንሪኣ ኢና ማለት እዩ ኩራተይ ስለዚ እቲ ናይ ዋጋ ዕዳጋ ነገር ሃምልቐነሰ እዩ ዝለርኩም ብቻ ግን ናይ ማዕፀ ነገር በቃ ልተሓተት ዋጋ ቀዳማይ ደረጃ ኮይኑ ቆንጆ ኮይኑ 80 ሺህ ካውና ካው ብላዕሊ ማለት እዩ በተለይ እቲ ናይ ስሚንቶና ብሊኮት ደሕና እዩ ኣብ ፅቡቅ ደረጃ ይርከብ ደስ ላበለና እዩ ብጣዕሚ ፅቡቅ እንዮ ማለት ገዛ ክትስርሕ ስደት ኮይንካ ኩሉ ነገር ከምዚ ንእሽተይ ቀኒሱ ንእሽተይ ትሒቱ ወሪዶ ክትብል ተለኻ حقوس خاتف البنات أنا سدتنا الخوزيزي من السوشيال ميديا خطرت له كأنستل إن أنا لما عندي لنا زي مسل يعني لي